عالسلامة، ان شاء الله تكونوا كلكم بألف صحة وبخير. اليوم كالعادة رجعت لكم فيديو جديد. المرة هذه ما رجعت لكمش بوصفة جديدة، جبت لكم معايا طريقتي وإلى طريقتنا في الاستحفاظ بالمرقاز والقديد لمدة طويلة. تنجم تصبروا معاكم حتى لمدة عام ما يصير حتى شيء. انا كما تشوفوا ديريكت وريتكم القديد. هذا القديد يبدا اللحم معاه عظم. اللحم هذاك معناها نحطوه بكله في شقالة ونفوحوه بالطبيعة ملح، فلفل أكحل، فلفل أحمر، نعناع شايح، ونحطوه معناها يتشمس وإلا يشيح في الشمس. كانكم في تونس معناها تشيحوه في الظل، وكانكم معناها في بلاد معناها تبدا باردة شوية ولا حاجة، أو كتستغلوا الفرصة وين يبدا هكا فما شمس أو تحطوه باش يشيح لكم وما يفسدش. الحقيقة لنا شيحناه في تونس، حطيناه في الظل معناها في بلاصه كما نقولوا سخونه، اما جوست في الظل. كما تعرفوا الشمس نتاع تونس قويه برشا. ولنا بعد ما شايح هذا القديد لنا باش نوريكم طريقه القصان نتاعو. البارتي معناها اللي تبدا فيها شحم والا اللحم تقص عادي بالسكينه، واللي تبدا فيها اللي تبدا سامحوني فيها عظم، تاخذوا معناها السكينه والمهراس وتقصوها وتجي معاكم، لان خاطر القديد شايح ماهوش باش يبدا كاسح برشا والا ماهوش باش يبدا صعيب برشا. كيما تشوفوا دوب ما نعملوها هكاكا يتقص ديريكت. ذا المرقاز حصيلو في دارنا. امي ديما كي تعمل المرقاز معناها تقلي والا تسلي المرقاز نتاعنا والمرقاز، نقصد المرقاز نتاع دارنا والمرقاز نتاع اختي. هذه الكميه نتاع المرقاز نتاع اختي والقديد زي كيف بعد ما سليتها حطيتها في الشقاله هذيك. ولنا باش نرجع نوريكم زي كيف طريقه قصان القديد. على فكره القديد كي تشيحوه راهو يتشيح معناها كيما نقولوا شريطه طويله والا القديد يبدا معناها كعبته طويله. من بعد كي باش نسليوه كيما تشوفوا نقصوه على الشكل اللي تحبوا الكعبه كبيره والا صغيره بالطبيعه نتوما وشنو تحبوا. على فكرة طريقة تسلية المرقاز تتمثل في أن ناخذ طنجرة مستحسن معناها تكون قديمة شوية، نعبيوها بالزيت حكاية نص إيترا الإيترا زيت بالطبيعة يكون نباتي. ومن بعد نحطوا المرقاز بالطبيعة بعد ما نقصوه وبعد ما نشيحوه زادا كيف نحطوه نقليوه في الزيت هذاك. كي نقليوه في الزيت هذيك نسميوها نسليو المرقاز والقديد. لنا حسيلو كي جيت تسلي في المرقاز بديت بالمرقاز والقديد نتاع اختي، ومن بعد معناها عملت المرقاز والقديد نتاعها. كما تشوفوا هذا المرقاز والقديد اللي يعمل فيه بابا، المرقاز معناها نتاع دارنا. وبالنسبه لطريقه تحضير المرقاز لنا كما تشوفوا هذا المرقاز زاد كيف شيحناه في الظل لمده 7 ايام. ردوا بالنا كانكم في تونس معناها ما تشيحوش في الشمس سينو يولي يابس على الاخر وما يقعدش محافظ على التروى نتاعو. وبالطبيعه باش نقصوهم بالمقص ومن بعد باش نحطوا نسليوهم والا نقليوهم في الزيت. للطريقة هذه راهو ديما نعملوها والا ديما هذه الطريقة المعتمدة، وما شاء الله المرقاز والقديد يقعد بالعام والا اقل شوية ما يصيروا حتى شيء. لا نستحفظوا به لا في كونجيلاتور لا فريجيدير لا حتى شيء، معناها يقعد العام على العام لاباس عليه. كما ريتوا لنا هذا المرقاز حتى تقلي فيه في الزيت. على فكرة لنا الزيت لونه تبدل على خاطر كما قلت لكم ملول بالكل معناها حتى تقلي في المرقاز نتاع اختي. وتوا المرقاز دوب ما ياخذ هكا وجه وتنحيه تحطه على جنب معناها في شقالة. وبالطبيعة بعد ما يبرد المرقاز والقديد تستحفظ به كسوا في سطل والا في الحكه اللي باش تستحفظ بيها، وتخليه تخليه معناها في الحكه ذيك اللي تستحفظ بيه لا في كونجيلاتور لا حتى شيء. لنا كيما تشوفوا زاده ذي القديد بعد ما حط تسالي فيه بالطبيعه زاده باش تحطوه فوق المرقاز وتخليه يبرد في عقله، ومن بعد تحطوه في لي بواط معناها اللي باش تستحفظ بيهم. وهذه معناها كان فيديونا بالنسبه لليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقه ونادت رضاكم. تو بقى لي كان باش نقول لكم بالسلامه في امان الله. ان شاء الله ملتقانا في وصفات اخرين.